اقول هاي منيحة؟ شو بيعرفني؟ ولا مرة رايح لهونيك. الو، ايه شيخ زايد، كيفك؟ بعدني بسيرتك. كل شي تمام؟ ليك خيي انا ضايع خيي، الطقس على المريخ كيف؟ انه سقعة ولا شوب؟ ضايع اذا باخد كنزة ولا بضلنا تي شيرت ولا شو؟ خيي اول مرة بطلع. مثل لبنان؟ منيح منيح، يعني جاكيت خفيفة ويمشي الحال. ايه منيح منيح. طب ليك اخذ شي هيك فواحش معك، بزورات، شوية تشيبس، المشوار طويل. ايه كتير منيح. طيب يلا see you.